السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي الجديدة ويتحدى فورمي. ان شاء الله من بعد ندوي على الاسم ديالها كأول تجربة. اليوم غادي نشوفو سيداتي سادتي كيفاش غادي نطيبو ولا نحضرو اتاي بالشيبة. الشاي بالشيبة. الشيبة عشبة مغربية معروفة في المغرب، اخواننا الجزائريين حتى هما عندهم ويموتوا عليها. الوغ هادي عندنا في اوروبا جايه من الجزائر ولا من المغرب. الوغ سيدي محتاجو شويه ديال الشيبه، جوج معلقات ديال اتاي، حاولوا ديما تاخدو شي اتاي نوعيه جميله، شويه السكر براد بطريقه مغربيه والماء سخون. غادي نشدو جوج معالق ديال اتاي او براد، غير شويه عليكم وشويه عليا. نشللو اتاي كيف العاده، شويه ديال الماء. الوغ الا بغيتو الشيبه ديما تكون المذاق ديالها مزيان، تشدوها شويه ديال الشيبه، ما تكثروش الماء وتشللوها حتى هي في الماء، تخليوها تقريبا واحد 40 ثانيه. اتاي الله يجعل البركه. شللناه الوغ دابا ندوزو للمرحله ديال الطبخ. كيف قلنا الا بغيتي اتاي يطلع مزيان المذاق ديالو مزيان ما يتحرقش، دير نار مهيله. انا غنخرج ندير هذا الوقت قياس ديال 4 الناس ولا 2 الناس، 3 الفوق. نخليوه يطيب على خاطرو. الشيبه خصها تكون خضرا مزيان، فيها شويه الالوبيه هنا من الفوق باش تعرفوا ما كاين. هنا في اوروبا ما عندناش اختيار. الشيبه اللي جاتنا راه كنشريو في المغرب، راه كتكون الكاليتي ديالها زوينه والطوب ديالها. كيف كتشوفوا اجواء اوروبيه رائعه، متهلين بالبرد، الاحتفالات ديالو. الا جينا نشوفوا هنا اتاي ديالنا بدا كيطيب. نقدروا نطفيو عليه ولا نخليوه بدا شي دقيقه، ونزيلوا الماء اللي عندنا هنا. من بعد ما الشيبه طلقات، الشيبه كنرقدوها بالماء سخون غير باش تحيد المروريه ديالها. نحطو الشيبه فوالا بطريقه جميله ورائعه. والله كيف كتشوفوا هنايا اتاي ديالنا راه واجد، الله يجعل البركه. طاب على عافيه مهيله، خدا وقتو كامل، نطفيوه على العافيه. الوغ دابا كاين اللي كيدير السكر في الاول، كاين اللي كيديرو في الاخر. بالنسبه لي انا وزوجتي ديالي كندير السكر في الاخر، ولكن اللي بغى يدير السكر في الاول يدير 3 معلقات كبار ديال السكر كافيين، من 2 حتى 4 الناس. الله يجعل البركه. بعد الا بدات تشكلو روبنينات تقدر تزيد من بعد. بالنسبه للسكر باش يذوب ضروري يتحركوا، اولا كيف تنقولوا بالعربيه ديالنا قلبو تشقلب اولا تجاري. ديك احسن طريقه باش تبدا وتزاد. تنظر الان اتاي ديالنا غادي نحطو البيتو او هالعنبر. يا سلام كبير. احسن حاجه باش تحافظ على المذاق ديال اتاي بالشيبه زوين، ما تنساش تزود الشيبه وبعد 5 دقائق حتى ل 10 دقائق ان شاء الله.
البركة، لأن الشيبة كانت شوية حارة أو مرة شهية طيبة. بون ابيتاي، بون ابيتي.